بسم الله الرحمن الرحيم. غنحاولوا نشوفوا في درس الاعداد العقديه فقره المسافه بين نقطتين وتحديد مجموعه النقط. بالنسبه لتحديد مجموعه النقط غادي نديروها خاصه بتلاميذ شعبه العلوم التجريبيه. خاصيه نعتبر في المستوى العقدي النقط A تلحق Z A و B تلحق Z B. لدينا المسافه A B تساوي معيار زد بي ناقص زد أ. مثال: نعتبر النقطتين سي واحد زائد إي و دي ناقص اثنان ناقص ثلاثة إي لنحسب المسافة سي دي. إذا نستعمل الخاصية غنلقاو أن المسافة سي دي تساوي لنا هي المعيار ديال الفرق ديال دوك الأعداد اللي هما الألحاق ديال دوك النقطتين. دونك هاد النقطتين اللي عندي هنا هما سي و دي، وبالتالي غندير الفرق ديال اللاحق ديال النقطة دي ناقص اللاحق ديال النقطة سي. وهنا ماشي مشكل إلا قلبناهم، يعني واخا نقولوا المعيار ديال زد سي ناقص زد دي راه كيبقى الجواب صحيح. دونك كاين التساوي، نكمل تساوي، كنخلي دائما المعيار وكنعوض كل لاحق بالتعبير ديالو. زد دي هو ناقص اثنان ناقص ثلاثة إي عاد واحد ناقص زد سي، بمعنى ناقص واحد ناقص إي. كنكمل تساوي المعيار، نبسط هاد العدد هذا، ناقص اثنان ناقص واحد هي ناقص ثلاثة، ناقص ثلاثة إي ناقص إي هي ناقص أربعة إي. في الأخير كنلقى معيار عدد عقدي يكتب على شكله الجبري ناقص ثلاثة ناقص أربعة إي. كنوظف فيها الخاصية اللي كنعرفو في الدرس اللي هي جذر مربع. كناخدو الجزء الحقيقي كنديرو ليه الكل أس اثنان، زائد كناخدو الجزء التخيلي اللي هو ناقص أربعة وكنديرو ليه الكل أس اثنان، وكنكمل الحساب اللي هي في الأخير جذر مربع ناقص ثلاثة الكل أس اثنان هي 9، زائد ناقص أربعة الكل أس اثنان هي 16. 9 زائد 16 إلا حسبناها تعطينا 25، وبالتالي جذر 25 تعطينا في الأخير هي 5. نمر الآن إلى كيفية تحديد مجموعة النقط M ذات لاحق Z. دونك أنا كنهضرو على مجموعة من النقط، يعني بزاف ديال النقط M اللاحق ديالها هو Z. يعني فوا نشوف هاد Z هادي راه هي اللاحق ديال النقطة M اللي هي ماشي وحدة، هما بزاف مجموعة من النقط. إذا نقدر نصادف جوج ديال الحالات ممكنة فهاد مجموعة النقط، نقدر نصادف جوج ديال الحالات ممكنة كما قلت بالنسبة للعلوم التجريبية. الحالة الأولى الصيغة العقدية على الشكل معيار زد ناقص زد أ تساوي R. دونك إلا لقيت شي صيغة عقدية على هذا الشكل هذا اش غنقول ليه؟ هذا سيعني أن، دونك التأويل الهندسي، هذا سيعني أن ديما المعيار هنا كيعطينا المسافة. دونك غنستعملو هاد الخاصية اللي عندي هنا، معيار ديال فرق عددان عقديان، دونك راه كيعطينا قياس مسافة بين نقطتين. إذا معيار ديال زد ناقص زد أ، زد هو المعيار، هو زد عفوا هو اللاحق ديال النقطة M، و زد أ هو اللاحق ديال النقطة أ، وبالتالي المعيار ديال زد ناقص زد أ هو المسافة اللي كتبعد عليها M عن النقطة أ، يعني المسافة أ M تساوي R. هذا R هذا هو عدد حقيقي موجب كيعطيه لك، دونك هنا كيساوي R. وبالتالي شكون هما دوك مجموعة النقط M اللي كتبعد دائما عن النقطة أ بنفس المسافة اللي هي R؟ سهلة في الحالة هذه، ديك مجموعة النقط. دونك إلا عندي هذه هي النقطة أ دونك هذه هي المسافة R. دونك شكون هما دوك النقط اللي كيبعدو دائما بنفس المسافة اللي هي R؟ هي النقط التي تنتمي إلى الدائرة. دونك M تقدر تكون هنا، M تقدر تكون هنا، M تقدر تكون هنا، وكاملهم كيبعدو بنفس المسافة اللي هي R. وبالتالي دوك مجموعة النقط M غتكون ليا واحد المجموعة اللي هي دائرة، المركز ديالها يكون هو النقطة أ، والشعاع ديالها هو R. وبالتالي مجموعة النقط M ذات اللاحق الزد هي الدائرة التي مركزها أ وشعاعها يساوي ديك القيمة اللي عندك في التمارين. هاد القيمة كتكون معطية عندك، وهذا المركز هذا
على حسب هاد النقطة اللي لقيتي هنا، وكون لقيتي مثلا بي ام هتكون المركز هو النقطة بي على حسب النقطة اللي لقينا هنا. مزيان. دونك هذه مجموعة النقط الأولى الممكنة هي الدائرة. نمروا الآن إلى المجموعة الثانية. إلى عندي الصيغة العقدية على الشكل معيار زد ناقص زد أ يساوي المعيار ديال زد ناقص زد بي. إذا هذا المعيار دائما يعبر لي على المسافة بين النقطة ام والنقطة أ، بمعنى المسافة أ ام تساوي المعيار كذلك يعبر لي على المسافة بين النقطة ام والنقطة بي، بمعنى أنها تكون عندي المسافة بي ام. وبالتالي غنجي هنا نكتب يعني أن المسافة أ ام تساوي المسافة بي ام. وبالتالي مجموعة النقط ام ذات اللحاق زد التي تحقق العلاقة هي، دونك شكون هي هذيك مجموعة النقط؟ دونك شكون هما دوك النقط ام اللي كيبعدوا على النقطة أ والنقطة بي بنفس المسافة؟ هي بسيطة. إلا اعتبرت هذه دابا هي النقطة أ واعتبرت هذه هي النقطة بي، شكون هي النقطة اللي كتبعد على النقطة أ و بي بنفس المسافة؟ كاينة هاد النقطة الأولى اللي هي المنتصف باينة، ام تقدر تكون هنا، إلا كانت في المنتصف إذا ام أ تساوي ام بي. وكاينة نقطة أخرى هي هذه مثلا، هاد النقطة كتبعد على أ و بي بنفس المسافة. كاينة وحدة أخرى هي هذه، كاينة هذه عاوتاني. دونك أنا كاين بزاف ديال النقط اللي هما شكون كيكونوا لي هاد المستقيم المار من منتصف القطعة أ بي والعمودي عليه. وبالتالي شكون هو هذا المستقيم هذا؟ هذا المستقيم هذا اش كيتسمى هنا؟ هذا كيتسمى واسط القطعة أ بي. إذا نكتبها هنا. وبالتالي مجموعة النقط ام ذات اللاحق الزد هي واسط القطعة أ بي. دونك تمرين تطبيقي. نعتبر في المستوى العقدي النقط أ ذات اللاحق 1 زائد إي، و بي ذات اللاحق 1 جوج زائد 3 إي، و سي ذات اللاحق ناقص 1 زائد 2 إي. السؤال الأول: أحسب معيار هذا الخارج هذا ثم استنتج طبيعة المثلث أ بي سي. دونك نحاولو نبداو نجاوبو على هذا السؤال واحد. دونك بين المعيار ديال زد سي ناقص زد أ الكل على زد بي ناقص زد أ تساوي، اللي خصنا نعرفو أن من الخاصيات ديال المعيار كاينه واحد الخاصية مهمة نقدر نزيد نكتبها هنا. من الخاصيات ديال المعيار اللي خصنا نعرفوهم هو أنني إلا باغيين نحسبو المعيار ديال زد على زد بريم راه تساوي المعيار ديال زد على المعيار ديال زد بريم. دونك هذه خاصية ديال معيار خارج عددا عقديا في حالة زد بريم تخالف الصفر. إذا غنحاول نطبقها على هذا المعيار اللي عندي هنا. دونك غتساوي لي المعيار ديال زد سي ناقص زد أ الكل على المعيار ديال زد بي ناقص زد أ اللي غتساوي ليا لنا المعيار ديال نعوض كل عدد عقدي نعوضو بالصيغة ديالو أو الشكل الجبري ديالو. راه كلشي عندي هنا زد سي هو اللاحق ديال النقطة سي هو. دونك هي ناقص 1 زائد 2 إي ناقص دابا زد أ هو 1 زائد إي. دونك إلا دخلت عليه ناقص غنلقى ناقص 1 ناقص إي الكل على المعيار دائما زد بي نعوضوها ب 2 زائد 3 إي ناقص زد إلا رديتي البال هنا راه بحال دونك غنشوف فيها هنا ناقص 1 ناقص إي. نكملو التبسيط. تساوي المعيار ناقص 1 هي ناقص 2 إي ناقص إي هي زائد إي. نفس الشيء بالنسبة للمقام 2 ناقص 1 هي 1 3 إي ناقص إي هي زائد 2 إي. وهادو كنعرف نحسب لهم المعيار ديالهم بطريقة سهلة اللي هي الجذر المربع. كناخدو الجزء الحقيقي وكاري اللي هي 4 غنديرها مباشرة باش ما نتعطل.
الجزء التخيلي هنا هو واحد، وبالتالي واحد أكاري هي واحد، غنزيد واحد. وفي التحت كذلك إلا بغينا نحسبو هاد المعيار غنديرو جذر مربع. الجزء الحقيقي هو واحد، وبالتالي هنا ندير واحد أكاري اللي هي واحد، زائد الجزء التخيلي هنا هو اثنان، وبالتالي هنا ندير اثنان أس اثنان اللي هي أربعة. دونك إلا رديتو البال هنا غنلقى جذر خمسة على جذر خمسة اللي هي في الأخير تساوي واحد. إذا الكمالة ديال السؤال، ثم استنتج، دابا حسبناها لقيناه يساوي واحد، ثم استنتج طبيعة المثلث أ بي سي. دونك حاول بالعين ندير هاد النوع ديال الأسئلة باش تحاولوا تولفوا طريقة باش كيكون أسئلة ديال الامتحان الوطني. دونك استنتاج طبيعة المثلث، لدينا نعاود ننطلق من هنا. دونك زد سي، معيار ديال زد سي ناقص زد أ الكل على زد بي ناقص زد أ، حسبناه. ياك هدا حسبناه لقينا كيساوي شحال؟ لقينا كيساوي واحد. هذا سيكافي أن قلنا هاد المعيار غيتفرق على هادو، وبالتالي يولي المعيار ديال زد سي ناقص زد أ على المعيار ديال زد بي ناقص زد أ اللي كيساوي واحد. دائما كيكافئ لي أن المعيار ديال زد سي ناقص زد أ إلا استعملنا هاد الخاصية غنعبرو عليها بمسافة بين النقطتين، بمعنى هاد المعيار هذا يمثل لي المسافة بين النقطة أ و سي، يعني هي المسافة أ سي الكل على المعيار ديال زد بي ناقص زد أ يعبر لي على المسافة أ بي. دونك أ سي، المسافة أ سي على المسافة أ بي تساوي واحد. هذا سيكفي في الأخير أن المسافة أ سي تساوي المسافة أ بي. وبالتالي هنا طبيعة المثلث كيكون هنا، وبالتالي المثلث أ بي سي متساوي الساقين في النقطة أ. نمروا الآن إلى آخر سؤال. السؤال جوج، حدد مجموعة النقط ام ذات اللاحق زد. دونك إن فوا نشوف زد راه كتمثل اللاحق ديال ام، و ام هنا ماشي نقطة ثابتة، يعني مجموعة من النقط والتي تحقق العلاقة في كل حالة. الحالة الأولى اللي هي ألف هي المعيار، نكتبها هنا. دونك المعيار ديال زد زائد واحد ناقص اثنان إي تساوي ثلاثة. ستكافي أن، عفاكم باش نلقاو الصيغة بطريقة مزيانة ديما فكر على أساس أنك غتلقى وحدة من هاد الصيغ العقدية اللي عطيتك هنا. ولا رديتي البال دائما في المعيار كيكون زد ناقص صافي. وبالتالي هنا أول فكرة تجيني هنا هي أنني خصني نلقى ديك الصيغة ديال زد ناقص، يعني خصني نعمل بناقص. دونك غندير المعيار زد ناقص ونحل القوس. دونك بحال قلنا نعملو هنا نديرو واحد ناقص. دونك غنلقاو ناقص واحد زائد جوج إي تساوي دائما ثلاثة. تكافي، هادي راه باينة من الأول. علاش؟ غنتلقى المعيار زد ناقص واحد اللاحق ديال شي نقطة معلومة عندي في التمرين تساوي عدد. دونك راه كتشبه لهادي، شتي المعيار ديال زد ناقص زد ديال شي نقطة معلومة في التمرين تساوي واحد العدد. هاد العدد عندي هنا دابا هذا هو ثلاثة. دونك نكملو عليها. زد ناقص غالبا كنحاولو نعطيو نقطة معلومة. دابا هذا نشوفو واش كيمثل لاحق شي نقطة معلومة في التمرين. شوفو هي ناقص واحد زائد اثنان إي، دونك هو اللاحق ديال النقطة سي. وبالتالي هذا غنعوضو بزد سي تساوي ثلاثة. تكافي، شتي الأمور هادي مزيانة هادي. وصلنا دابا لهنا، غنقول ليه تكافي ام تساوي ار. دابا ماشي هنا اللي عندي، ما عنديش في التمرين، انا عندي سي. دونك غنقول ليه تكافي ان المسافة سي ام تساوي هاد ثلاثة هادي. هو اللاحق ديال ام هو الزد، واللاحق ديال سي هو زد سي. صافي نكتبو هنا الاستنتاج. وبالتالي مجموعة النقط ذات اللاحق زد هي الدائرة
التي مركزها هو النقطة التي كتكون مع ام. مركزها سي وشعاعها هو القيمة ديال العدد الحقيقي الموجب قطعا اللي عند كانوا اللي هي 3. صافي حنا كملنا السؤال ألف. نمر الآن إلى باء. نفس الطريقة دابا عندكم فكرة صافي راه نعاودو نديرو نفس الطريقة. دونك الصيغة أو العلاقة اللي كتحقق ليا باء هي المعيار ديال زد ناقص 1 ناقص إي تساوي المعيار ديال زد ناقص 2 ناقص 3 إي يكافي أن المعيار ديال زد شنو قلنا دابا غنعاودو نديرو ناقص. دونك هذا التعبير وهذا التعبير كل واحد فيهم غنعملو بناقص. يلا شنو غنلقى؟ إلا عملت بناقص هنا يبقى ليا 1 زائد إي تساوي معيار ديال زد ناقص. دونك إلا عملت بناقص هنا غنلقى 2 زائد 3 إي. دونك دابا هنا اش كندير؟ كنشوف هادو واش هما الحاق ديال نقط معلومة عندي في التمرين. إلا ما كانت نقدر نسميها ديك الساعة نسميها شي نقطة زد ناقص. يلا نشوفو 1 زائد إي هو الحاق ديال نقطة أ. مزيان. دونك غندير هنا زد أ تساوي معيار ديال زد ناقص. نشوفو هاد اللاحق واش نقطة معلومة كذلك 2 زائد 3 إي هي اللاحق ديال نقطة بي. وغندير هنا زد بي تكافي. شتيها طحنا في هاد الصيغة العقدية الثانية طحنا بحال هكا. شتيها المعيار ديال زد ناقص زد أ يساوي المعيار ديال زد ناقص زد بي. دونك هنا نقولو هذا سيكافي أن واحد المسافة تساوي واحد المسافة أخرى ونعطي مجموعة النقط. دونك شكون هي هاد المسافة هادي؟ هادي ديال هذا اللاحق ديال ام وهذا اللاحق ديال أ. بالتالي غتكون هنا المسافة أ ام تساوي هادي ديال ام وهادي ديال النقطة بي. بمعنى ندير هنا مسافة بي ام. صافي الاستنتاج. وبالتالي دونك في هاد الحالة هادي غنقولو أن مجموعة النقط هي واسط القطعة. وبالتالي مجموعة النقط إمداد اللاحق زد هي واسط القطعة. بالنسبة للقطعة كنرد دابا لهاد النقط اللي عندي هنا. دونك عندي هنا النقطة أ والنقطة بي. وبالتالي القطعة غتكون هي أ بي ولا بي أ بحال القطعة أ بي. دونك هنا سالينا التمرين.